صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع الفناء والولاء والقحط والمرض والعلم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى سدر العلا نور الهدى كحف الورى سلاح الظلم جميل الشرم شفيع الأمم صاحب الوجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب القوسين مطلوبه والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الخيرين رحمة راحة العاشقين مراد للمشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغلباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوبي رب المشرقين ورب المغربين سيد الجد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور لا نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما.